السلام عليكم، تحياتي، شكرا. كنشكروا مازاكم بوست في شخص الاستاذ بوشعيب المساوي، ومعكم الفنان داود الصغير، فنان شعبي بمدينة الجديدة. نتمنى نكون خفيف على قلوبكم، ونتمنى هذه الحلقة تكون شيقة. شكرا. جاء الاختيار الفن الشعبي جاء عن قناعة، لأنني من صغري وأنا مولوع بالأغنية الشعبية، يعني ما تخيلش راسي في شي لون آخر من غير الشعبي، وكنطمح إن شاء الله نزيد به القدام باش نكون عند حسن الظن الجمهور كيف ما بغى يشوفني. المشهد الفني بمدينة الجديدة الحمد لله كنشوفوا بأنه كاينة واحد الإشراقة ديال النور، لأنه كاين بعض الإخوان اللي كيمدوا يد المساعدة وكيساعدوا الفنانة أنهم على باش يزيدوا قدام، بحال مثلا بطاقة الفنان. أنا شخصيا أنني لقيت السي عزيز الحلوي أنه مد لي يد المساعدة وساعدني كثيرا باش ندفع لهاد البطاقة الفنان اللي كتعطي إضافة للفنان، وكتعطي واحد بحال اللي كنقول واحد إضافة فنية في المستقبل ديالو. وإن شاء الله كنشوف أنه كاين الإخوان اللي إن شاء الله كيساعدوا بزاف الفنانين، والحمد لله راه بدينا كنشوفوا ديك بأن المشهد الفني غادي على الطريق الصحيح. وإن شاء الله كنتمناو من السي المندوب الجديد السي عبد العالي السماري أنه يعطي الإضافة لهذه المدينة الجميلة، مدينة الجديدة اللي كتزخر بالمواهب ومواهب كثيرة كثيرة إن شاء الله. وكنتمناو إن شاء الله أنهم يكونوا على الطريق الصحيح إن شاء الله ولا السكة الصحيحة. إن شاء الله الجديد المستقبلي الفني إن شاء الله عبارة عن أغنية غتكون عبارة عن single إن شاء الله، غتكون داكشي زوين، كلمات نقيين، ألحان زوينين، وإن شاء الله نتمناو أن نطرق الجمهور المغربي والجمهور الجديد اللي كنعرفوه جمهور الرواق. وعندي عدة أعمال، منهم أغنية لشانك انتي، ومنها أغنية إن شاء الله أغنية أخرى ديال شوفوا هاد الزين. وشوفوا هاد الزين كي درت ليها، خلات قلبي حنين وكل شي في ليها. وشوفوا هاد الزين كي درت ليها، تغمز عام العينين وكل شي يجي ليها. نخسر الملايين وباغي نرضيها، خميس وجمعة واثنين يانا نفكر فيها، واللي ليها ليها حبيبتي كنبغيها، خلات عقيلي طار يقولوا كي دارت ليها. وكانت عندي عدة مشاركات من festival مولاي عبد الله، festival جوهرة، festival أنغام، يعني كاين ما يدار. ونتمنوا إن شاء الله أننا نكونوا عند حسن ظن الجمهور اللي كنتمنوا أنه هو الدعامة الأساسية ديال أي فنان كيف ما بغى يكون. ونتمنوا أن هذه الحلقة تكون خفيفة على قلوب الجمهور اللي كيتابعنا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. نشكروا جريدة مازاغون بوست في شخص الأستاذ بوشعيب المساوي، وكنتمنوا من هذه الحلقة تكون جميلة وحلقة شيقة ونكونوا خفاف على قلوبكم. وكنتمنى عندي أمنية واحدة اللي كنتمنى من الحقل الموسيقي بمدينة الجديدة أنني نشوفوا أحسن وأحسن بين الإخوان. رحنا إخوان مع بعضياتنا جميع الموسيقى ديال المدينة الجديدة، وكنتمنى إن شاء الله أن الإخوان يكون عندهم واحد التلاحم بيناتهم واحد التآخي، وإن شاء الله غادي يكون الخير قدام. وشكرا وتحية للجمهور ديالنا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن.